السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم غادي ندير معكم حشايه مرقه بالزيتون على طريقه الغرب كما هذا. انا دروك درت الزيت وشويه دهان، ما عنديش السمن، درت دهان. غادي نقلي الدجاج مليح، من بعد نزيد له البصله رابي. دوك نوريكم. غادي قبل نقلي دروك الدجاج غايه، دوك نعاود هاولا هنايا الدجاج بعد ما قليناه غايه. غادي ندير حبه بيض مرافيه دوك نقليها. نشوفها هاني قليت شويه البصله بدات تتقلى شويه، بعد ندير لها اولا ندير هنايا شويه حروب، سكنجبير، كركم، قرفه تاع العود غير شويه نص والرمد. خليهم يتقلاو شويه، من بعد نزيدو الزيتون. راني نخليه حتى يغلي ونوريكم. هنايا هاولا راني هنايا قليت العطور كيما دوك. غادي نزيد الزيتون ونخليهم دوك نمرقهم بالماء حامي ونخليهم يطيبوا حتى اللي تتقل. من بعد نوريكم المرقه ان شاء الله. هنايا راني ضفت قبل ما ندير الزيتون درت شويه معدنوس معها، ودوك درت الماء يخلي ودوك نبلعها عليها ونخليها طيب. هذيك هي 20 دقيقه 20 دقيقه على حساب. راني غطيت اللحم كاع بالماء، ودوك نوريكم من بعد كي تولي ثقيله ان شاء الله. هاهي لهنايا المرقه راهي طابت لي تقادت لي. الدجاج راني قلعته ودرته في الكوشه حمار خاطر يبغوه لي محمر، ودوك نوريكم في الوصف في صحن التقديم ان شاء الله. وشكرا لكم. وها هي لا كي تولي هايله شويه الدوره عندي مرش شويه ظلمه سمعيش. هايله المرقه راهي خاتره، درتها بشويه تاع الدجاج يبغوه لي محمر في الكوشه، دخلت حمرتها لهم. غادي نحط لهم دروك. هايله مش عارفه راهي باينه ولا لا، والله ماني عارفه. هاي وشهية طيبه، وشكرا لكم. بارطاج كومنتير اذا كان ممكن، فضلا وليس امرا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هاي لهني راهي باينه غايه المرقه.